الحبوبات ديالي كاملين، مرحبا بكم معايا اليوم في هذا النهار ونهار جديد ووصفه جديده، وكنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، وكاملين ما خاصكم حتى شي خير، ويا ربي كاع داكشي اللي تمنيتوه ربي يحققه لكم ان شاء الله. الوصفة ديال اليوم مطلوبه بزاف، واول حاجة غادي نقولها لكم فهاد الوصفة هذه مجربه ومضمونه باذن الله، يعني غير جربوها وداوموا عليها وان شاء الله راه ربي غادي يجيب الشفاء. فهاد الوصفة هذه عبارة عن علاج للكحه الجافه او السعال الديكي، هذيك الكحه اللي كتكون عندنا ناشفة من الداخل، كيكون حلقنا ناشف وكنبقاو نكحوا وباش نخرجوا شي حاجة، داك البلعم ولا شي حاجة ما كيخرجش، كتكون عندنا جافة في الحلق ديالنا. فكونوا متاكدين ان هذه وصفه زوينة ان شاء الله غادي تساعدكم على التخلص من هذا المشكل هذا ديال الكحه. بالنسبة لهذا المشكل هذا كيجي من بزاف الحوايج، كيكون راجع لبزاف نتاع العوامل، مثلا التلوث او هذا الجو هذا اللي متقلب. المهم عندها بزاف نتاع العوامل اللي كتخلي ان هذه الكحه الجافه تكون، ولكن كيف قلت لكم ديما كاين الحل، والحمد لله كاينين وصفات طبيعية اللي غادي يهنيونا من هذا المشكل هذا. كما كتشوفوا كنجيب لكم ديما وصفات طبيعية اللي كتكون يعني رخيصة وسهلة في متناول الجميع، وكتكون عند اي واحد في البيت ديالو، يعني ماشي عاد غنمشيو نجيبوها من شي بلاصة، كتكون متوفرة عندنا. وبطبيعة الحال ماشي غير تسمعوا رخيصة اولا شي حاجة تقولوا هاد الوصفة ما زويناش، راه ماشي الحاجة الغالية هي اللي كتنفع. راه كنقول لكم يعني كنجيب لكم وصفات رخاص، كي قلت لكم في متناول الجميع، وفي نفس الوقت فعالين ونتيجتهم ان شاء الله مضمونه وكيفيدونا بزاف بزاف للصحة ديالنا. فالوصفه ديالنا هو هذا الكويس هذا اللي غادي نبقاو نشربوه 3 المرات في النهار، وان شاء الله الا داومتوا عليه راه ربي غادي يجيب الشفاء للجميع. وقبل ما ندوزو نشوفوا الوصفة اولا المكونات ديالها، غادي نطلب منكم الا كنتم مازالين جداد معايا اولا كتزوروني لاول مرة في القناة، ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة، وما تنساوش تفعلوا داك الزر الجرس باش توصلوا بكاع الوصفات الطبيعية اللي كنحط. وغادي نشكر بزاف الحبيبات ديالي وصحابي اللي سبق ليهم تابوناو معايا، وغنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم ليا. وما تنساوش الله يخليكم هاد الوصفة هذه تبارطاجيوها في مواقع التواصل ديالكم ومع احبابكم وصحابكم باش هكا الفائدة تعم على الجميع. وبهذه الطريقة هذه كتكونوا كتشجعوني باش نزيد نحط المزيد من الوصفات الطبيعية. وانا كيف كنقول لكم فاش كتكون شي وصفه مجرباها راه كنقول لكم مجرباها، الا ما كنتش مجرباها كنقولها لكم، ولكن ما كنحطها حتى كنكون متاكدة انها غتجيب نتيجة زوينة، حتى كيكونوا ناس اخرين اللي جربوها وعطاتهم نتيجة وعطاتهم فائدة. فهاد الوصفة هذه انا مجرباها شخصيا، هذا علاش ديروها بعينيكم مسدودين ويا ربي تشافي الجميع. غادي ندوزو دابا باش نشوفوا مكونات الوصفة ونوجدوها مع بعض. المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفة هذه ها نتوما كتشوفوهم. عندنا هنايا القرنفل، حبه القرنفل غادي نستعملوهم او المسمار على حسب كل بلد وشنو كيسميه، انا كنوريه لكم هكا باش تعرفوا شنو هو. غادي نستعملوا بعض الحبات نتاع القرنفل. وعندنا هنايا الكركم او الخرقوم البلدي، من الاحسن تاخذوه عواد، ديما نصيحة هاد الكركم او هاد الخرقوم تاخذوا الخرقوم البلدي تاخذوه عواد ويطحنوا قدامكم باش هكا كتكونوا متاكدين انه ما مخلطش بشي مواد ولا شي حاجة، باش كتكون الفائدة ديالو احسن، لان الا كان مخلط بشي حاجة ما غتكون عنده حتى شي فائدة. يعني هاد الكركم هذا زوين زوين بزاف في المشكل هذا نتاع الكحه او السعال، غيساعدنا بزاف. حتى هاد القرنفل اولا هاد المسمار حتى هو زوين بزاف، هانتوما غادي تجربوه ان شاء الله. وكيف قلت لكم ما تنساوش تردوا عليا. وغادي نحتاجو هنايا كاس ديال الحليب يكون سخون، ناخذ كاس ديال الحليب العادي اللي كنستعملوه وغادي نطيبوه نفيضوه كما كنطيبوا الحليب عادي، يعني حتى يسخن بزاف، يكون سخون بزاف حتى باش يجي فيض، عاد غادي نحبسو عليه. بالنسبة للطريقة غادي ناخذو هكا كاس هكا، غادي نديرو هنايا تقريبا 5 ديال الحبات نتاع القرنفل او المسمار على حسب كل واحد شنو كيسميها. نتوما كتشوفوا درت هنا غير 5 ديال الحبات كافيين. وغادي ناخذ معلقه صغيرة نتاع الكركم او الخرقوم، الخرقوم البلدي كيف قلت لكم ديما استعملوا الخرقوم البلدي راه هو احسن حاجة. وغادي نضيفوا ليه هنايا هاد الكاس ديال الحليب. نتوما كتشوفوا راه دار حتى هاد الجلدة هذه من الفوق لانه راه سخون، طيبته عاد غادي نستعملو دابا. بسم الله. غادي نزيد عليه معلقه صغيرة من عسل نحل طبيعي. ولا ما كنتوش كتوفروا على عسل النحل ممكن تستغناو عليه، هو الاضافة ديالو مزيان حتى هو كيعاون، ولكن لما كانش موجود ماشي مشكل، ممكن تستغناو عليه، ممكن نكتفيو بهذا الشيء هذا اللي كاين. مازال كاينه اضافه اخرى غادي نزيدها لكم من بعد هذا الشيء هذا اللي درناه. غادي نخلطوه باش هادشي كله هذا يتجانس مع بعضه، وفي نفس الوقت هاد القرنفل هذا الحبات نتاع القرنفل يطلق داك الجهد ديالو في هاد الحليب السخون، لان راه قلت لكم هاد الحليب راه سخون. غادي نخليوه غير واحد شي شوية يبرد على ما هادشي هذا يطلق فيه. بطبيعة الحال نحركوه مزيان باش حتى داك الكركم او الخرقوم ما يبقاش لينا لتحت، باش يمشي كله في هاد الحليب. نخليوه غير شي شوية يدفى، ماشي تيبرد بزاف لانه خصو يتشرب دافي، غير شي شوية يدفى ويمكننا نشربوه. ودابا غادي نوريكم الاضافة اللي غادي نديرو. غادي نستعملو ثاني حاجة اللي غادي نستعملو وهو زيت الزيتون الطبيعية اولا زيت العود او الزيت البلدية مع العسل. غادي ناخذ القياس مثلا تاع جوج نتاع المعالق كبار نتاع زيت الزيتون، ونضيفوا ليه غير القليل من العسل، غير شوية ماشي بزاف، القياس نتاع نصف ملعقة هكاك، وندفيوهم شي شوية ويمكن لهم يتشربوا هكاك. هذه هو الحاجة الثانية اللي كنتكم غادي ديروها مع هذه. بالنسبة لطريقه الاستعمال ديال هذا الحليب هذا، هذه الوصفة هذه يمكن لكم تشربوها من جوج المرات حتى 3 في اليوم، يعني من 2 حتى 3 في النهار. هذا الكاس هذا يعني ماشي نقسموه على 3 المرات، لا، كاين شي تساؤلات كيجيو كيقول لك واش هذا الكاس نقسموه على 3 المرات او لا. لا، يعني كل مرة غادي نوجدوا كاس بحال هكايا ونشربوه، ما كاينش مشكل قبل الماكلة اولا بعد الماكلة، الوقت اللي بغيتو هذاك ما كاينش مشكل في هذا. غديروا قلت لكم من 2 حتى 3 المرات في اليوم، كل مرة توجدوا كاس بحال هكا وتشربوه. والمرة الثالثة انه يتستعمل قبل ما نعسو، يعني قبل النوم ناخذ كاس بحال هذا ونستعملوه. يعني هذه نصيحة خذوها قبل ما تنعسوا ديروا هذا، يعني ضروري باش كيف قلت لكم كني كنستافدوا منه اكثر. وبالنسبة لهذا العسل والزيت الزيتون حتى هو تستعملوه 3 المرات في اليوم، خصوصا قبل النوم. حتى هو غادي تاخذوا 2 المعالق كبار مع شي شوية د العسل وندفيوهم شي شوية ونشربوهم، راه زوين زوين هذا زيت الزيتون هذا، راه كيسرح الحلق بواحد الطريقة زوينة. وبالنسبة للمداومة عليه غادي تداوموا عليه حتى ربي يجيب الشفاء، يعني حتى تشوفوا على الاقل هاد المداومة ديالهم على الاقل 3 ايام. ومنين تشوفوا واخا تشوفوا راسكم بدات داك الكحه كتنقص شوية ماشي مشكل، كملوا عليه، يعني ماشي تبدا تنقص وتحبسوا، ما تحبسوش، زيدوا داوموا عليه، راه مزيان بزاف للصحة، يعني حاجة اللي زوينة للصحة ماشي شي حاجة اللي خايبة. حتى تمشي منكم الكحه نهائيا عاد يمكن لكم تحبسوا. يمكن هذا الشيء هذا نعطيوه حتى للصغار اللي كان عندهم المشكل ديال الكحه الجافه او السعال الديكي او لا، ممكن نعطيوهم، ولكن نعطيوهم نصف الكمية. هذا غادي يساعدهم باش يتهناو منها، لان حنا الكبار كناخذوا هذه الكمية كاملة، الصغار ديما فاش تبغيو تعطيهم شي حاجة بحال هكا تعطيوهم نصف الكمية حتى هما 3 المرات في النهار. هادو هما الوصفات ديالي بجوج، كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم. ما تنساونيش في ال partage، بارطاجيو هذه الوصفة هذه، وما تنساونيش في التعاليق حتى هما اللي جرب هذه الوصفة هذه. الله يخليكم رجعوا للتعاليق وكتبوا لي شنو لقيتوا عليه، وما تنساونيش في les likes حتى هما. وما تنساوش خصوصا انني كنبغيكم بزاف بزاف، وغادي نخليكم دابا ونتلاقاو مرة اخرى ان شاء الله في شي وصفه طبيعية.